Coucou les amours، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ توحشتكم بزاف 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 بزاف. وانا اليوم تاني جيت بوصفه جديدة اللي كيف كيبان لكم اللوبيا البيضاء. هذه العشاق اللوبيا اللي كيعزيز عليهم بزاف، سهلة بزاف وجات بنينه وكتوجد في الدقيقة 90. بلا ما نطول عليكم خلونا ندوزو المقادير اللي هي بسيطة بزاف بزاف، ديما مع السهل. اللي كيف كيبان لكم عندك حرقوم، تحميره، الابزار، الملحة، جوج فصوص ديال الثومه. ما كيبانوش مزيان بالنسبة ل l'éclairage، ماشي تلهيه. كنديروا هاد العناصر، كنزيدوا عليهم البصله، بصله صغيرة مقطعه طريفات صغار. هاد المقادير اللي كيبانوا لكم راه غير تاع جوج الناس، يعني مقادير كيكونوا على حسب شحال واحد كاين في الدار. كيف كيبان لكم زدت بيسيل فيه شوية ديال مطيشه مطحونه وكانت في الفريغو، خليتها حتى طلقات عاد زدتها. هنا عاشق ديال مطيشه ديال الحك، وهي مطيشه ديال الحك اختيارية، يعني بغيتو ديروها، ما بغيتوش يعني ما ديروهاش، يعني ماشي ضرورية. هنا غادي نزيد واحد شوية ديال القزبور كيف كيبان لكم في الصورة، نقطعوه مزيان. وغادي نزيدو المرق. هي كاينه طريقه اخرى اللي سهلة بزاف ديال انكم طيبوا كلشي بمرة، يعني ديروا اللوبيا البيضاء عاد كتزيدوا عليها هاد المكونات كاملين اللي درت، كتشحروهم كاملين في مرة واحدة وكديروا لهم شوية ديال البلول، عاد سميتو عاد كتسدوا عليهم، كتخليهم كطيب مرة، يعني 20 دقيقة هكاك، 20 دقيقة حتى 25 دقيقة ها هي واجدة، ما كتاخذش بزاف تاع الوقت. انا قلت غادي نشحر بعدا مكونات هما الاولين عاد غادي نضيفها. هنا درت الحرقوم وهو اختيار، يعني لا بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش يعني ماشي ضروري. حيت déjà انا درت تحميره، درت شوية تاع زيت العود، غادي ندير واحد الطريف ديال الحامض. ودابا شعلت البوطه عليه، عاد نحركو شوية ونخليه يتربخ مع راسو وصافي. كيف يبان لكم خليته يتقلى، وعاد فكرت انني خصني نسد الفيديو. ايوا انا من بعد ما تقلى رجعت نحركو شوية البوطه. من بعد انا غادي نبدلو من هاد البوطه وغادي نديرو في العين الاخرى، حيت هذه مجهده بزاف. مازال غادي نشوف حيت بدلتو، حيت دغيان كيتحرك. وهذه هي اللوبيا ديالنا اللي باتت ليلة كاملة، اللي غسلتها نقيتها بعدا مزيان هو الاول، عاد غسلتها مزيان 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 وخليتها في الماء ديالها. شوف هاد جوج فلفلات، يعني هادو لا دقتهم كتشعل فيكم العافية، يعني قاصحين بزاف بزاف. دابا غادي نزيد اللوبيا، غادي نكب اللوبيا باش تقلى معاهم شوية. شوفوا ديك الصفاره فين طاحت ليا حتى هي، يعني طول ما انا كنصور يعني انا متفاتنه غير مع ديك الصفاره. شوفوا كي كيبان هاد المنظر غزيول، ما تقولوا كاع انا اللي صوبته، يعني يعني الناس اللي كيعرفوني هما اللي غادي يعرفوا علاش كنهضر. دابا غادي نزيد اللوبيا، انا درتها مع التحريك، نحركوها شوية، نحركو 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 وصافي. غنزيدها واحد شوية واحد البليله وغادي نخليها طيب على خاطرها. هنا راه حليت عليها، غادي نزيدها واحد جوج فليفلات كيف كيبان لكم، نحيد ليهم نغسلهم ونحيد ليهم هاد جوج رويسات وصافي، واللحوم نعاود تاني نسد عليها ثم نخليها طيب مزيان حتى تسالي طيابها ونحطوها. انا دروك غادي نشعل على البوطه، غادي نشعل عليها ونخليها طيب على خاطرها، ولكن من هنا لشويه غادي نبدل ليها العين حيت مجهده بزاف وما بغاتش تنقص، لهذا غادي نبدلها للبلاصه الاخرى باش طيب على مهلها وما تمشيش تنشف ليا دغيا وتحرق. لهذا كي غادي تشوفوا انا غادي نبدلها. وهذا هو الشكل ديالها النهائي. نتمنى انها تعجبكم، نتمنى ايضا انكم تجربوها، كتجي زوينة بزاف وريحتها يا سلام ما نقولش لكم. شكرا بزاف.